أنشئت العام 1990، وهي منذ 1992 عضو الاتحاد الدولي للنقل الجوي ياتا، وعضو جمعية وكالات السفر الفرنسية الإفريقية إطار، وعضو الاتحاد الدولي لوكالات السفر UEFA، وعضو الفيدرالية المغربية لوكالات السفر والسياحة نارم. يمثلها محدثكم السيد حميد بن عزة، المدير العام لمجموعة ماناتورز للسفر والسياحة، الكائن مقرها الرئيسي بالحي الإداري بالناظور، والتي تتوفر على عدة فروع، من بينها فرع بوجدة بشارع محمد الدربوكي، وفرع بالحسيمة بشارع الدار البيضاء بمدينة تيمزورن، وفرع بمدينة العروين بشارع الحسن الثاني، وفرع بفرانكفورت خارج أرض المملكة بشارع كونيكشتاينا، وفرع كذلك بمدينة دوسلدورف بشارع إيلا. كما تضم المجموعة وكالة للنقل السياحي متخصصة في مجال النقل السياحي بباصات وحافلات من أحدث الأنواع وأفضلها وأجودها. وتضم المجموعة وكالة كذلك لكراء السيارات متخصصة في ميدان ومجال تأجير أحدث أنواع السيارات بأثمنة لا تقاوم. وحيث أصبحت السياحة تلعب دورا هاما في اقتصاد المغرب، وتعد النواة الأساسية لقطاع الخدمات بالمغرب، الذي يوفر ويتوفر على شبكة طرقية وسككية مهمة، فقد قررنا نحن مجموعة ماناتور للسفر والسياحة أن نساهم في هذا التطور الذي أصبحت تعرفه المملكة بصفة عامة والجهة الشرقية على وجه الخصوص، بإنشائنا فرعا متخصصا في مجال السياحة، ووفرنا لذلك جميع الإمكانات المادية والبشرية لإنجاحه. وتستعد المجموعة لأخذ مكانها الطبيعي بين الشركات السياحية الكبيرة على المستوى الوطني، وتساهم في الرؤية الوطنية لعام 2020. ونذكركم أنه توجد أهم المطارات الدولية في المغرب بكل من الدار البيضاء والرباط وفاس وأكادير ومراكش وطنجة ووجدة وكذا الناظور. وتتمركز أهم الموانئ بكل من الدار البيضاء والمحمدية وطنجة والداخلة وأكادير وكذلك الناظور. كما توجد بالمغرب العديد من المواقع الأثرية العالمية كموقع وليلي الأثري والمدينة العتيقة للصويرة، وكذلك المدينة القديمة لفاس، وكذا منتجع مازاغان بالجديدة، والمدينة العتيقة لمراكش، والمدينة العتيقة لتطوان، والمدينة العتيقة بوجدة، والمدينة التاريخية لمكناس، وكذلك الفضاء الثقافي لساحة جامع الابناء التاريخي العالمي، وكذلك مدينة طنجة وكذا طنطان. وتتطلع المجموعة أن يكون الفرع الجديد للسياحة مساهمة بسيطة في إنجاح هذه الرؤية المستقبلية للدولة المغربية. وقد جهزت الشركة مجموعة من البرامج التي نتمنى أن تلقى قبول زبنائنا الأوفياء. فقد تمكنا من تقديم برامج في ميدان السياحة للمدن العتيقة والسياحة الجبلية، وكذا السياحة الصحراوية والسياحة الرياضية والسياحة الشاطئية، وأخيرا السياحة الدينية. ما بالنسبة للسياحة المدن العتيقة، فيتركز النشاط السياحي الرسمي في المغرب خلال عقود على الموروث الثقافي الذي تعرفه المدن العتيقة الفنية بمآثرها التاريخية وصناعتها التقليدية وثقافتها الشعبية الأصيلة. فبالنسبة لمدينة فاس، فهي تعتبر أول مدينة إسلامية في بلاد المغرب، ومتحفا مفتوحا ينبض بالتاريخ، ويضم جامعة القرويين العريقة وسلسلة من الأسواق التقليدية والفنادق الضخمة. وهذه مراكش الحمراء كذلك تاريخها قديم، تتوسطها صومعة الكتبية، ويثير اهتمام زوارها قصر البديع واستراحة المنارة وحدائق الأجداد، وعلاوة على عالم الصناعة التقليدية المتنوع. لكن يبقى القلب النابض لمدينة مراكش هو جامع الفناء الذي صنفته هيئة اليونسكو تراثا إنسانيا عالميا للآداب والفنون، وتعتبر فضاء مفتوحا للفرجة الشعبية الأصيلة بمختلف أشكالها وألوانها.
أما بالنسبة لباقي المدن من مكناس والرباط وسلا وكذلك وجدة التي تعتبر بوابة المغرب على الحدود الشرقية، وكذا مدينة طنجة الرائعة التي تلقب بعروس الشمال والمطلة على البحر المتوسط والمحيط الأطلنطي، وقبلها تالودان قطع من التاريخ. كل هذه المدن تعتبر قطع من التاريخ العريق تفتح أبوابها ومكتباتها ومتاحفها وقلاعها للسائح المتعطش للمعرفة والتاريخ. أما بالنسبة للشق الثاني فهو يتركز على السياحة الجبلية، حيث أنه بدأ النشاط السياحي يأخذ شكله المعاصر باكتشاف الرواد لفضاءات متميزة لممارسة السياحة الجبلية، وتعتبر مدينة أزيلال شرق مراكش حاضرة هذا النشاط. ففي الشتاء تشكل جبال الأطلس قطب الجذب السياحي بفضل الثلوج التي تعم مهاماتها وجبالها، ويتوفر المغرب على مساحات هامة للتزلج على الثلج بمختلف أصنافه بضواحي أوكيمدن، سواء في مدن أزرو أو مشليفن بمدينة مراكش أو في إفرن ونواحيها وضواحيها. وتتوفر منطقتان على تجهيزات رياضية وكذلك سياحية. ففي الصيف يأتي دور هواة رياضة تسلق الجبال التي تنشط بصفة خاصة في ضواحي مراكش، أو قوافل تعبر الأطلس الكبير من أزيلال بالسفح الشمالي إلى سكورة أو مكونة أو تنغير بالجنوب. كما يصل المولعون بزيارة المغارات العميقة، وخاصة منها تلك التي تقع بمدينتي أكادير وتازا شمال المغرب. وكذلك يتدفق على هذه الجبال هواة المحمية الطبيعية، حيث تتوفر جبال الأطلس وجبال الريف على أهم المحميات في البلاد، وخصوصا محمية سوس مازة وتبقال. أما القسم الثالث الذي نتطرق إليه هو السياحة الصحراوية، فتعتبر السياحة الصحراوية المنافس الأول لسياحة المدن العتيقة، وقد اتخذت هذه السياحة عاصمتها في ورزازات التي أثارت اهتمام كبار المنتجين السينمائيين العالميين، وأصبحت تلقب بهوليود إفريقيا، وأقيمت فيها عدة أفلام عالمية. ومنذ عقود كانت هناك رحلات منظمة تنقل زبنائها من أوروبا إلى ورزازات مباشرة ثم تعود رأسا من حيث أتت. خلال هذه الرحلات يغوص السائح بين قصبات الجنوب وواحات النخيل وكثبان الرمال والوديان الجافة، يكتشف عالم الرحل ويزور حقول بعض الزراعات الخاصة كالحناء والورد البلدي. السياحة الشاطئية، فيتوفر المغرب كما هو معلوم على شواطئ مهمة يتمركز ثلثها على البحر الأبيض المتوسط والبقية على المحيط الأطلسي، وهو ما يجعل منه وجهة مفضلة من وجهات هواة السياحة مغاربة أو أجانب. قد كانت الشواطئ دوما مقصدا مفضلا لدى السياح الأجانب خلال فصل الصيف بصفة خاصة. فالبحر المتوسط يقترح على زوار الضفة الجنوبية شواطئ هادئة بمياه صافية ورمال ذهبية، من السعيدية إلى طنجة مرورا بالجبهة والحسيمة والستينجا ومارتشيكا بالناظور والقصر الصغير، والتنوع الطبيعي الذي يعرضه المحيط الأطلسي من طنجة إلى البويرة مرورا بأصيلة ومولاي بوسلهام ومهدية والصخيرات والوليدية وشواطئ البيضاء والصويرة وأسفي وسيدي فني إلى غاية العيون، علاوة على طنجة التي تعتبر عاصمة لهذه النوع من السياحة. أما فيما يخص الجزء الأخير الذي هو اختصاصنا، يتمثل في السياحة الدينية التي تتجزأ إلى جزئين. السياحة الدينية تتكون من العمرة طيلة الموسم وكذا عملية الحج. وقد استطاعت شركتنا ماناتوز خلال أكثر من 20 عاما أن تنفرد بالصدارة في خدمة حجاج بيت الله الحرام فيما يخص الحج والعمرة، عن طريق تحقيق رغبات كل العملاء والسعي إلى توفير جميع سبل الراحة للوصول بالمسافرين والحجاج إلى أعلى درجات الإحساس الروحاني، ومن ثم الاستفادة القصوى من الرحلة.
وتختار شركتنا لعملائها دائما أحسن الفنادق من حيث المستوى والقرب من الحرمين الشريفين لتوفير أكبر قدر من الراحة والجمع بين أداء المناسك بيسر والاستمتاع بالخدمة المتميزة. وتقدم مناطور سنويا باقة من برامج العمرة بمستويات مختلفة لفنادق رافعة شعارا مستوى مختلف للفنادق مع مستوى ثابت للخدمة، وذلك لبناء قاعدة عريضة من العملاء وتحقيق أهداف الشركة بالاستمرار في الاهتمام بكل فرد من المسافرين والزبناء. ونتيجة لهذا الاهتمام والاحتراف في تنظيم هذه النوع من الرحلات خلال الأعوام الماضية، اكتسبت شركتنا سمعة مرموقة في المغرب واشتهرت بقدراتها على توفير الراحة لعملائها وزبنائها، وتتفرغ دائما تفرغ تام للمناسك والاستمتاع بالحرمين الشريفين. وكذلك انفردت شركتنا لسنوات طويلة باصطحاب شيوخ وعلماء أجلاء للأماكن المقدسة لزيادة حالة الاطمئنان لدى العملاء والحجاج، لوجود من يرد على الأسئلة والاستفسارات الخاصة بهم، ولتوجيه الجميع إلى كيفية أداء المناسك بطريقة صحيحة لا تقبل الشك واليقين. وتتوج شركة مناطور سنويا موسم العمرة برحلة للحج، رحلة متميزة من حيث التنظيم والاهتمام بأدق التفاصيل، بداية من تصميم البرامج وتحديد مواعيد السفر إلى اختيار الفنادق ووسائل النقل المناسبة. كما أن الشركة تقوم بإعداد وتجهيز مخيمات بعرفات وميناء لتكون على أعلى مستوى من حيث الراحة والخدمة، حرصا من الشركة على راحة الحجاج وتوفير الجو الروحاني المناسب لهذه الأيام المباركة. لقد اختص المولى عز وجل شركتنا بشرف خدمة ضيوف الرحمن وزوار نبيه الكريم، ونحن بدورنا نعمل جاهدين للمحافظة على ما وهبنا الله وما منحنا من شرف عظيم لخدمة ضيوف الرحمن. أما في النهاية لا يمكننا النجاح إلا بتوفيق من الله العلي القدير وبمساندتكم ودعائكم لنا. شعارنا كان وسيظل دائما: خدمتكم شرف لنا.